الله أكبر والعزة الإسلام. الله محيي الجيش الحر، الله محيي الجيش الحر، جيش الحر للأسد دايس على راس الأسد. بتحب الجيش الحر أنت يا عمو؟ بتحب الجيش الحر؟ بحبه، بموت بصراميل الجيش الحر. ليش بتحبه؟ نعم. ليش بتحب الجيش الحر؟ لأني دافع عن الشعب اللي تقتل بحمص وبحماه، لأني بشار عرصة حقه صرماي. ليش ما بتحب الجيش العربي السوري؟ الجيش العربي السوري خاين وابن خاين. ليش؟ ما بحبه لأني خان، صار يضرب الأطفال الصغار. الله محييك عمو. الأطفال الصغار الله يكون بالعون، مثل ولدك مثل أخوتي الصغار يضربون. الله محييك. الله ينصر كل شيء بقول أنا مع جيش الحر وأنا ادعي له للجيش الحر عمو، ادعي له للجيش الحر. الله يحميه، الله يحميه، الله يخليه، الله لا يحرمه من.